انا الواو يا بنتي، اخ انا راسي. أنا ريتشو طلع في عنده مشوار بده يقضي، قلت له اطلع خلص، بكون انا فتحت بعض الاغراض معه، بس يجي حنطلع على الجيم سوا مع بعض، لانه كمان عندي طلع عطشان كمان خلص امورنا يعني. انا كثير شغل بنشتغله. إلي. تفضلي، هي عجقة ما قبل السفر ضرورية. هدول إلي. لا هدول مو لك ماما، هلا بفتح لك انا اغراضك، okay؟ أنا؟ ايه، عجقة ما قبل السفر ضرورية. معلش. هدول إنتي؟ ايه هدول لإلي انا، okay؟ إنتي؟ شو هاد، شو كان؟ هذا بيجي هيك تنورة، شوفوا تنورة بتجي هيك عالطول، وبتجي مع البلوزة. هاتي هاتي يا ماما، انتبهي راسك، okay انتبهي راسك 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 راسك، ايوه. هاي البلوزة معها. بصراحة كان في منه الوان، بس انا حبيت اجيب اسود وابيض، انا كثير بحب cheese cheese. بتجي هيك بتدخلي بقلب على بس كله ببين. انا كثير شفته على الصورة حلو، لبس يعني انا متحمسة جدا وكثيرا لحتى اشوف كيف رح يطلع اللبس. بيجي هيك okay، البنطلون عريض، شوفوا قصته كثير قصته حلوة، حسيت رح تجي علي ديو مع الجوانب. okay فينا نلبس تحته قميص ابيض، اي شيء فينا نلبس تحته، كثير كثير حلوين. لنشوفها على اللباس لانه حتى قماشته بصراحة حلوة. لكن شو قصتك مع cheese؟ شو قصتك؟ شو قصتك؟ هلا فيني، هلا فيني. طبعا هدول كلهم بدهم كوي ينقاسوا ويبينوا كيف شكلهم، لانه غير هيك مستحيل يبين شكل القطعة وجماليتها، فلازم كوي. ماني فاكرة اكو هدول عندنا كثير قصص make up، كثير عندنا قصص لل make up. okay متحمسين لنجرب كل شيء بخص ال make up مع بعض انا وانتم. كمان جبت بعض الاكسسوارات.